إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما مزيدا. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، نشرت بعض المجلات المعتمدة عالميا دراسات تفيد أن وسائل التواصل الاجتماعي أصبحت أقصر الطرق إلى الطلاق والانفصال بين الزوجين، إما لحدوث خيانة أو مجرد شكوك أو توهمات، فيحدث الشقاق والنزاع والفراق مما يشتت الأسر. هذا ما خلص إليه عدد من الدراسات الحديثة، ولا غرابة، فإن وسائل التواصل الاجتماعي كشفت أثرها في بعض مجتمعاتنا، فتسببت بخلل في التدين وضعف في التربية وانحطاط في الأخلاق. فكثير من أبناء المسلمين وبناتهم ما كانوا يعرفون الفواحش والممارسات الأخلاقية المنحطة حتى تعلموها من هذه الوسائل، فالفضول قادهم لمعرفتها، وضعف الوازع الديني جرأهم عليها. هذه الغفلة قضت على كثير منها وسائل التواصل الاجتماعي، فصار الكلام الفاحش البذيء يتناقله كثير من الشباب والفتيات وربما الأطفال، يتناقله فيما بينهم وكأنه أمر عادي. ناهيكم عن الصور الفاضحة والمقاطع الفاحشة والتباهي بانتهاك الحرمات والمجاهرة بالسوء، فيحكي بعضهم ما عمل البارحة من فواحش وقد بات يستره ربه سبحانه وتعالى، فيصبح فيكشف ستر الله تعالى عليه على الملأ من الناس، بل على ألوف وملايين، وهذا مجاهر بالمعصية والعياذ بالله. وأخطر من ذلك أن هذه الوسائل فتحت عيون من فيهم ضعف، وهو بناء علاقات محرمة في هذه المجالات بواسطة التواصل والمراسلة وتبادل الصور والمقاطع، ومما جعل كثير من الشباب ينحرفون عن دراستهم وانشغالهم بما لا ينفعهم. عباد الله، من الآثار الخبيثة لوسائل التواصل الاجتماعي أنها جرأت الفساق والفاسقات على الشارع الحكيم بالخوض فيه بلا علم لإسقاط كثير من الأحكام كما هي طريقة أهل الأهواء، ويتلقفه ذلك العامة فيصابون
فيصابون بالشك في بعض أحكام دينهم، وتكثر البلبلة والجدال في أوساطهم، ومجالس الناس شاهدة على تفشي هذه الظاهرة بعد انتشار هذه الوسائل، حتى صار الانقسام بين الناس واختلافهم على دينهم ظاهرا في المجتمعات الإسلامية. وأخطر من ذلك ما ينشره الملحدون ومنكري السنة الذين يسمون أنفسهم بالقرآنيين، وهم لا القرآن قرأوا ولا طبقوا ولا نبيهم اتبعوا وتأسوا، همهم كسر المقدسات في نفوس المسلمين وتهوينها في قلوبهم والطعن في دين الله تعالى إما عمدا أو جهلا منهم. وكم من مريد للخير لا يبلغه، وكم من ناصح ينشر الإثم بجهله. وأما بخصوص آثار وسائل الجانب التربوي والنفسي، فهناك مجموعة من الآثار السلبية الخطيرة، ومن ذلك إعظام شأن التافهين ممن يسمون أنفسهم مؤثرين من فتيان وفتيات وكهول، وجعلهم قدوات يسيرون المجتمع فيما يريدون بسفاهات لا حد لها. وأعجب منهم من يتابعهم ويشاهدهم ويستسقي منهم. وقد صدق من قال: إذا أردت أن تهدم حضارة احتقر معلما. إذا أردت أن تهدم حضارة احتقر معلما، وأذل طبيبا، وهمش عالما، واعط قيمة للتافهين. نعم، صدق قوله. فهذا ما يحدث في واقعنا وفي مواقعنا. لا يقدرون قدر المعلم ولا قدر الطبيب ولا قدر العالم، ولكن قدر التافه شأنه عالي عندهم والعياذ بالله. ومن الآثار السلبية تنمية الروح السلبية لدى الأطفال الذين يتقبلون جميع الأفكار دون نقد أو تفكير. لهذا استغلتهم بعض المنظمات المجرمة عن طريق الألعاب الإلكترونية والاتصال المباشر بها، فحصل ما حصل من حوادث يندى لها الجبين، بل لو لم يحصل منها إلا التأثير على حياة الأطفال الاجتماعية وعلاقتهم بالأسرة، حتى يقل اكتسابهم للمعارف والخبرات من المربين والأهل والأصدقاء، بل إنها أصبحت وسيلة لنشر خصوصيات الأسر وما يصاحب ذلك من التباهي والتفاخر بين الشباب والفتيات والنساء، وعرض ما يدور في داخل المنزل، حيث أن بعض الوسائل تستخدم لتصوير الشخص ونفسه ويومياته ونشرها بين الأصدقاء، ولا يخفى خطر ذلك، وخصوصا من جانب النساء والأطفال، لا سيما أن هذه البيانات عرضة للاختراق والنشر، ومن ثم ذلك الابتزاز، وإن سلم ناشرها من ذلك فهو معرض لكسر قلوب الضعفاء والفقراء الذين لا يجدون ما يجد، ولربما أصابته عين هلك بسببها، فالعين حق كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم. هذه بعض المخاطر وبعض الآثار السلبية لوسائل التواصل الاجتماعي. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه تجدوه غفورا رحيما، ويا فوز المستغفرين.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. معاشر المسلمين، رغم أن لوسائل التواصل الاجتماعي إيجابيات كثيرة، ونعلم أن لها إيجابيات، ولا أحد ينكر أن لوسائل التواصل الاجتماعي إيجابيات، ولكن لما لا نستغل هذه الإيجابيات ونبتعد عن السلبيات؟ ووصية نبينا صلى الله عليه وسلم لابن عباس خير دليل، حيث قال له صلى الله عليه وسلم: استعن بما ينفعك. فعلينا أن نستغل هذه الوسائل بما يعود علينا نفعا، أما ما يعود علينا ضررا فعلينا اجتنابه. وخاصة يا عباد الله، خاصة علينا أن نركز كثيرا على أبنائنا، علينا أن نركز على أطفالنا، فكثير من الناس لا يهمهم إن كان أبناؤهم يشاهدون بعض المواضع أو بعض المواقع الإباحية. كثير من الشباب يضيعون أنفسهم وينحرفون عن الطريق بسبب المقاطع الخادشة، وبسبب المقاطع الفاضحة، وبسبب المواقع الإباحية التي تخدش الدين، بل تخدش نفس المسلم، والتي تنقصه من إيمانه شيئا فشيئا حتى تخرج منه الإيمان. فإذا خرجت منه الإيمان فماذا تنتظر من نفس لا يستحيي من الله ولا من عباد الله ولا حتى من نفسه؟ ماذا تنتظر منه؟ وصدق كلام نبينا صلى الله عليه وسلم: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. فعلينا عباد الله أن نحذر أبناءنا، وأن نشاهدهم، وأن نعاينهم ماذا يشاهدون وماذا يتابعون، وأقل من ذلك أن لا نداومهم على هذه المواقع. فنسأل الله عز وجل أن يعافينا وأن يحفظ أبناءنا من كل سوء. اللهم احفظنا واحفظ أهلنا واحفظ أبناءنا من كل سوء. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة لنا من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم واشف جميع مرضى المسلمين. اللهم وأعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل اللهم هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم واحفظ بلدنا من كل سوء. اللهم جنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم لا تفجعنا في أهلنا ووالدينا وذرياتنا، ولا تفجعهم بنا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.